صحة رمضانكم وصحة فطوركم، راكم في عدد جديد من la caméra cachée هملة في الطرولة. كيما العادة الزيكو والشوفير راهم موجدين la dégâts و sûr معولين نبدلو la destination، mais الهضرة هاد المرة وراهم رايحين. شامونا اختي ماشي chevalet. شامونا خويا ماشي chevalet. يا احبابنا عنده ما راهو يستنى فيكم. قولوا ليه احنا عندنا ورقة. عندي من ندير اختي. عمو حنا بكوات تحت شهادة بازيطة فرونكو دومولا، واش تلفت ولا كيف؟ حبيبي ما تمسش يا مهموم، ما تفتحلاش ما تفتحلاش ما تفتحلاش ما تفتحلاش. والهضرة الزايدة علاه يا زيكو. صاحبي عندك الحق توقف هنا وخلاص فارغين. حبيبي كان يا بطحي وكاع نعرفوا نضربوا باش تكون على بالك برك. حنا كاع تعيط كاع نعرفوا نهضروا نعرفوا نضربوا نعرفوا نحي شوية يدك، نحي يدك، نحي يدك. انت نحي يدك نهبط من الكرم محمد. تهبط ياك تمارك ياك تمارك. نحي يدك عليا دوك نحي لك نيفك، نحي يدك عليا. راك تحوس على طريحة مسقمة يا زيكو. اصبر اصبر اصبر، والله ما ندير مشكل، انا خدام انايا. حبيبنا لقى الحل العمر، اسلك حتى انتوما واقفين هنا شنو نديرو؟ هضر معايا. انا قلت chevalier. قولي اقسم بالله غير قلت لك chevalier. والله يا زيكو اعطينا وجهك اللي قال. مادام انا قلت لك chevalier راكي تبليتيني اختي. قول chevalier على ما قلتلوش. ولا غير قال لي chevalier. انا قلت لي chevalier، علاش تقول كاش واحد منا راح شمالك؟ سقسي كاش واحدة راح شمالك كاش chevalier. ماشي الهضرة ماشي هكذا. انت ما عرفتش جزي من ولا jamais؟ جزتي من ولا jamais؟ علاش تزاير جزتنا ولا ما جزتنا؟ خزات لك تستاهل. انا خدمت صافي ما تلحقش كاع باش نهضر معاه. حاجة كبيرة انت دوها، انا هضرنا بلا. حتى انت يا الشوفير زدت لهم همك وحلفت ما تفتح الباب. انا ماشي كيما هذا. هذا واش كنت تحوس على المخبط، راك طحت مع واحد ما يكريديلكش. والله غير franchement غاطي. غير نتايا انت قال خويا سمحوا لي والله العظيم ذبحنا العيب. ما بين سكسي ما بين سكسي يا خويا سير كي تهاوش. حرش يا زيكو حرش. ماشي la faute ديالي. لا لا ماشي رجال. اسمع اسمع نديرو حوارات كيما نتوما. انعل الشيطان يا زيكو، واش هذه الهضرة يا زيكو؟ شوفي اسمعي ماكش مقلق كاع. لا لا في رمضان نتفرج عليه اختي. صح رمضان. سامحونا برك، كيما العادة اللي يطلع معنا يحصل ويلقى روحه في طريق واحدة أخرى. هذه ما كانت غير caméra cachée، وديروا في بالكم حاجة، معنا ومع زيكو واحد راسك. نقصروا معاك بالكاميرا. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. أخي تسمح لنا بابا. اسمح لك. رمضانكم صحة فطوركم، كل عام وانتم بخير. حنا كيف؟ Oui بصح ماشي grave، c'est pas grave. ما مسحتش هذا الشمال ماشي بزاف ونركبوا في الشمال. يعطيكم الصحة. طيحتونا دخل كبيرة ماشي غير.